الباب. هيا بنا. مرحبا، من فضلكم خذوا هذه الصناديق وأنقذوا صديقي السابق جينو من وحش البحر الشرير ذي شكرا الأيدي. على صناديق الغموض رومي. لكن لماذا جينو حبيبك السابق؟ هذا لم أفهمه بعد. جينو خانني مع صديقتي المقربة ميرا. لم أتخيل أبداً أن جينو سيخونني، وخاصة ليس مع ميرا. نحن الآن منفصلان، لكنني ما زلت أحب جينو، لذلك أحتاج مساعدتكم. وحش البحر اليدوي يلاحق جينو. افتحوا الصناديق وابحثوا عن الدليل بداخلها، هكذا فقط تنقذون حبيبي السابق جينو. اعتنوا بأنفسكم. إلى اللقاء. رومي، شكرا على الأخبار. هل سمعتم؟ رومي انفصلت عن جينو وجينو أصبح حبيبها السابق. لا أصدق هذا إطلاقا. كيف يمكن أن يكون جينو مع ميرا الآن؟ والآن علينا أن نفتح إحدى هذه الصناديق وبداخلها دليل كيف ننقذ جينو. ماذا ننتظر؟ يجب أن ننقذ جينو. انظروا كم صندوق غموض أحضر لنا رومي أحضر لنا صندوق غموض من كراكن، وعلبة غامضة من سي إيتر، وعلبة غامضة من الكنارة، وحتى صندوق الغموض من وحش البحر اليدوي. ولقد سمعتم رومي، في إحدى صناديق الغموض هذه يوجد دليل لإنقاذ صديقها السابق جينو. لكن في أي صندوق الغموض يوجد الدليل؟ هنفتح لكم الآن صندوق الغموض سي إيتر هذا. ابقوا معنا، هذه صناديق الغموض الثلاثة سنفتحها معكم اليوم أيضا. ضعوا إعجاباً الآن واشتركوا بقناتنا، فالاشتراك على يوتيوب مجاني. بهذا فقط ننقذ جينو. ونحن نفتح الآن صندوق الغموض في 3 2 1. بداخلها درون. لعلنا ننقذ جينو بالدرون هذه، وحتى جهاز تحكم عن بعد. يجب أن نطلق هذه الدرون حالاً ونمسح المنطقة كلها. إذا يمكننا أخيرا إنقاذ جينو. هذه بشرى سارة. ورومي أعطتنا صندوق المفاجآت هذا وبه طائرة مسيرة، وده يعني أننا نستطيع الآن إنقاذ حبيب رومي السابق. ماذا ننتظر؟ يجب نطلق الدرون فوراً. حلقنا بطائرتنا المسيرة مباشرة إلى مسبح مهجور. تعلمون وحش البحر اليدوي دائما تحت الماء. وانظروا كم هو قذر حقاً يبدو الماء. الماء أخضر سام، وهناك أوراق شجر في كل مكان في الماء. صحيح، ها هو وحش البحر اليدوي، ترونه. ها هو وحش بحري يدوي، وهو في هذا الماء الأخضر السام، في هذا المسبح القذر. رومي محقة تماماً. علينا إنقاذ صديقها السابق جينو. لكن أين جينو؟ يجب أن يكون هنا أيضا. إذا كان وحش البحر اليدوي هنا في المسبح، مع أن الماء يبدو قذرا جدا. لا أستطيع أن أصدق حتى الآن أن جينو قد خان مع ميرا. لا يا رجل، لا أصدق هذا أيضا، أن ميرا تقف وحدها حقا. ربما يختبئ جينو في هذا المنزلق المائي. فلننظر الآن مباشرة بدروننا. لكن لا أرى أحدا. يمكنكم رؤيته أيضا. لا يوجد هنا أحد على مد البصر. وجدنا وحش البحر اليدوي، لكن أين جينو؟ ما أعرف. وحش البحر اليدوي كان في هذا الماء، ربما يختبئ هنا تحت هذا الحجر. الآن ترون كيف الماء. إيش كان؟ كانت طائرة. شفتوا شو كان هاد؟ رجعوا شوي، شيء ما مر جنب الدرون. يا له من صاروخ. ممكن. هل كان صاروخ وحش البحر اليدوي؟ ما به. صاروخ من وحش البحر الكفي؟ مستحيل. سنواصل، سنفتش المنطقة. هنا جينو. انظر هناك جينو. امشي على طول الماء. لقد وجدنا جينو، الحمد لله. رومي، لقد وجدنا جينو. لا هذا العنف يا جماعة، هذا يعني أن جينو يهرب من وحش البحر اليدوي، وجينو في هذا المسبح القذر. إنه بخطر، وحش البحر اليدوي يحاول أكله. لكن هل ننقذ جينو حقاً لرومي؟ يدز بالله نتصل برومي ونحرر؟ إذا اتصل برومي فوراً. اتصل برومي الآن وأنتم جايين؟ نتصل برومي. علينا إخبارها أن حبيبها السابق جينو ووحش البحر اليدوي يختبئان في المسبح المكشوف. مرحبا يا شباب، هل من أخبار جيدة لي عن جينو؟ لا عندنا أخبار سيئة. وحش البحر اليدوي وصديقك السابق جينو يتواجدان في المسبح، والمسبح قذر تماما. لقد عثرتم على صديقي السابق جينو برفقة وحش البحر اليدوي في مسبح مهجور تماما، والماء هناك قذر للغاية. هذا يفسر الكثير. وحش البحر اليدوي يعشق الماء القذر العكر. أنا أعرف ما يجب علي فعله الآن. سأقوم بتنظيف المسبح، ليس بأي طريقة، بل بمواد التنظيف الكيميائية الخاصة بي التي استخدمناها سابقاً في عمليات ضد المياه الملوثة. إذا نجح ذلك سيصبح الماء نقياً ونظيفاً مرة أخرى،
ووحش البحر اليدوي يكره الماء النظيف. رومي أغلقت الخط. لقد سمعتم ما تنوي فعله. إنها تريد تنظيف المسبح وبهذا تهزم وحش البحر اليدوي. ويجب أن نراقب بالدرون فورا إن كان المسبح نظيفا حقا. أتخيل أنها تصب كيماويات كثيرة ووحش البحر اليدوي يدمر ببساطة. على الآن يجب أن يكون المسبح صافيا جدا والماء أزرق جميلا. الآن نطير بالدرون للمسبح، نأمل أن يكون أزرق حقا. وبهذا ننقذ جينو. ألا أستطيع أن أصدق. رومي قام بتنظيف المسبح بالفعل. كيف فعل رومي ذلك؟ لا أعرف، لكن الماء أزرق لامع وقبل ذلك كان أخضر ساما. هذا يعني أن وحشا بحريا يدويا لم يعد موجودا هناك. بالفعل هكذا، لقد نجحت. وحش البحر اليدوي لابد أنه هرب، لذا سنرى بالدرون إن كان وحش البحر اليدوي لا يزال هناك. هنا رومي، هذا رومي. ترون هذا يا جماعة؟ نظفت المسبح للتو وها هي تذهب. وأين وحش البحر اليد؟ الذهب إلى الأبد. يا جماعة ما تنسوا لازالت عندنا صناديق الغموض الطرائعات هذه اللي حنفتحها معكم في نهاية الفيديو الجاي. لذا ابقوا معنا وابقوا إعجاب. لا، هذا هو وحش البحر اليدوي. ولا يزال موجودا. وحش البحر اليدوي موجود أيضا في الماء النظيف. لما ما زال هناك؟ لا أعرف، يبدو أن ما فعله رومي لم ينفع. رومي نظف المسبح كله خصيصا، كان جميلا مرة أخرى. سمعتموه على الهاتف، أرادت استخدام الكيماويات لتدمير وحش البحر اليدوي. وظننت حقا أن وحش اليد البحري قد اختفى، لكن لا، لقد رأيناه للتو معكم مباشرة. حتى أنا سأسبح فيه الآن، إنه نظيف جدا. الجننت؟ لكن لا، هناك وحش البحر اليدوي. هنا رومي لأنها لا تزال تحب جينو. جينو لابد أن يكون في مكان ما، لكن أين؟ ربما يختبئ من وحش اليد البحري. نستمر بالطيران ونبقي أعيننا مفتوحة معكم. أو جينو مختبئ هنا بالصندوق. لا ميرا. ماذا تفعل ميرا هنا فجأة؟ ليس لدي فكرة. لماذا ميرا هناك؟ ترونها، اختبأت وترتب الآن. لماذا ميرا الآن صديقة جينو هناك؟ لا أفهم. هذه علاقة ثلاثية. ميرا هنا، جينو لم يأتي بعد، ورومي لم أعد أفهم شيئا من هذا. أما أعد أفهم هذا. الكل هنا من كاي بوب ديمون هانترز. ماذا يجري مع صائدي الشياطين الكيبوب؟ إنه جامح جدا. علينا أن نطير أبعد. ما زلنا نبحث عن رومي وعن جينو وعن ميرا الآن. لكن هل تعلم ماذا يحدث؟ لا، يا إلهي، يتقاتلون. ميرا تقاتل الآن وحش البحر ذو اليد. من يفوز، وحش البحر اليدوي أم ميرا؟ يا رفاق، ترون ميرا تهرب. أظن ميرا فازت. أتمنى ألا، لأن وحش بحري يدوي شرير. لكمل الطيران، لا يعقل أن تغادروا ميرا الآن وجينو لم يأتي بعد. ماذا يحدث؟ جينو يتصل بنا. إذن هيا أقلعوا. جينو، الأخبار الجيدة حتما. سنفعله حالا. مرحبا، هل لديكم أخبار لي؟ هل وجدتم ميرا؟ وإذا كان الأمر كذلك، أين طفلتي ميرا؟ نعم يا جينو، لقد وجدنا ميرا، إنها عند المسبح الخارجي. لقد وجدتم ميرا في المسبح الخارجي. انتظروا لحظة. ماذا عن وحش البحر اليدوي؟ هل هو هناك أيضا؟ هل هو حقا في الماء؟ يأمنه بالخارج بالفعل. إذا كان هذا الشيء موجودا في المسبح العام فلن يتبقى أي وقت. سأذهب على الفور مباشرة إلى هناك. بغض النظر عن مدى خطورة وحش البحر اليدوي لن أترك ميرا بمفردها. يا نجولة، فأصل لك حق بأقصى سرعة ممكنة، وأنتم تراقبون كل شيء. راقبوني بالدرون لأعرف أين الوحش. استمروا في تعقب ميرا. تعقبوا أيضا وحش البحر اليدوي. كل حركة، كل تغيير في الماء أنا أعتمد عليكم. أبقوا الدرون فوق المسبح الخارجي حتى أصل. معا سنخرج ميرا من هنا. لقد أغلق الخط. هل سمعتم؟ جينو قادم الآن أيضا للمسبح لإنقاذ ميرا. إنها فكرة رائعة. يمكننا الطيران بالدرون مباشرة لنرى ماذا يفعل جينو. أغلق الخط بسرعة فلم نتمكن من إخباره أن وحش البحر اليدوي موجود أيضا. عليه أن ينتبه. يريد إنقاذ ميرا صديقته، لذلك يذهب إلى المسبح. لنذهب فورا للطائرة، لا تزال بالجو ونراقبه. جينو الآن في طريقه للمسبح الخارجي هذا، وهو يذهب بالطبع لإنقاذ ميرا. علينا أن نجد جينو الآن يا جماعة، لذلك لا تغلقوا أعينكم. هذان هما العاشقان، جينو وميرا. سمعتم ما قاله بالهاتف. إذا وجد وحش البحر اليدوي سيدمره. أنا متحمس الآن، لكن علينا إيجاد جينو أولا. نحن نواصل الطيران، وها هو ملعب كرة سلة، لكن لا يوجد أي شخص هنا على الإطلاق. أي ميرا؟ جينو؟ جينو؟ ها هو جينو في ملعب السلة متجها لميرا يبحث عنها. ركض فعلا إلى المسبح لإنقاذ ميرا. يا له من رجل. كل ما قال لنا على الهاتف صحيح يا رفاق. هو هنا لينقذه.
والشيء الجيد هو الآن ميرا هناك، الآن جينو هناك، ونحن هناك بطائرتنا المسيرة. وين راح؟ ضاع مني يا جماعة، ركض بسرعة فلم أعد أراه. سأخبرك أين ذهب، طبعا إلى المسبح، لذا سر مباشرة إلى حوض السباحة الآن. ترون هناك المسبح رقم 1، وهناك مسبح كبير رقم 2، وجينو لابد أن يكون هنا في مكان ما. يوجد مسبح صغير ومسبح كبير ومسبح أكبر، لكن يجب أن نكون حذرين. في هذا المسبح يوجد وحش البحر اليدوي. علينا الحذر حقا، والآن شخصان فقط هناك، ميرا وجينو. الملعب فارغ، جينو ليس هنا في هذا الملعب. لحسن الحظ لا يوجد أطفال آخرون هناك، لأن بجانبنا تماما وحش اليد البحري. تخيلوا أنفسكم تلعبون في ذا الملعب أو تسبحون في الماء، تأتي وحش البحر ذو الأيدي ويأكلكم. لا نريد سماع أو رؤية هذا لا يجب أن يحدث أبدا، لذا شاهدوا هذا الفيديو كاملا. أوه لا، ها هما جينو ورومي. جينو ورومي يتشاجرون. ترون رومي يهرب. مهلا، ماذا يفعل رومي هناك؟ لحظة، أنا أيضا لا أفهم، ظننت أن جينو هنا لأجل ميرا. نعم، هما الزوجان. ماذا تفعل رومي هناك؟ رومي تشعر بالغيرة، لقد علمت بما حدث. لا، مستحيل، هل رومي حقا في المسبح أيضا؟ لكنكم رأيتم ذاك، رومي وجينو تشاجرا كأنما لم يعودا يحبان بعض. محقة تماما. لا، هناك وحش بحري يدوي. درون على درون يا جماعة، لقد عاد إلى الحوض رقم 1 في المسبح الكبير. الوحش البحر اليدوي يعلم أيضا أن رومي هناك؟ لكن أين راح رومي؟ لقد تشاجرا جينو ورومي. حسنا، علينا أن نتصل برومي لاحقا. علينا أولا إنقاذ جينو وميرا، ثم نتصل برومي. لا أصدق بعد أن رومي يظهر فجأة في هذا المسبح. أنا لا أفهم أيضا، والمشكلة أن وحش البحر اليدوي كان في هذا المسبح والآن اختفى مجددا. أين ميرا الآن؟ رأينا جينو ورأينا رومي، لكن ميرا اختفت فجأة. معك حق، علينا إيجاد ميرا وجينو الآن. لا يمكن أن يكون هذا الثنائي الجديد قد اختفى هكذا. وهنا لا شيء. على حافة حوض الأطفال الصغير هذا. يا أولاد، أين هم؟ لا أعرف، لكنها النهاية، حقا نهاية رومي وجينو. لا أصدق، لا تغلقوا، شاهدوا هذا الفيديو للنهاية. أولا، ها هم جينو وميرا ووحش البحر اليدوي. الثلاثة يقاتلون. ترون جينو وميرا يقاتلان وحش البحر اليدوي. لا أستطيع حتى النظر، من سيفوز؟ ماذا حدث الآن يا جماعة؟ هل رأيتم ما حدث؟ ماذا جرى؟ غرق جينو وميرا ببساطة. من هو الفائز؟ لا أعرف من فاز. أنا لا أعرف أيضا، لم أنظر. لا تنسوا، ما زال بإمكانكم ربح بطاقة توقيع. اكتبوا أي تعليق، حطوا لايك فتكون البطاقة لكم. يا جماعة لازم نرجع لخريطتنا ونشوف مين لسه. صحيح، معك حق، الخريطة كانت ضخمة مليئة بالنقاط، يجب أن ننقذ حقا. رومي الآن في طريقه إلى هذه الجزيرة، ونحن نطير بطائرتنا المسيرة الآن مباشرة إلى رومي. ترون الجزيرة هنا، نأمل أن يكون رومي موجودا في مكان ما أيضا. لأن رومي فر من المسبح إلى الجزيرة. هذا منطقي بالفعل، لو خانها جينو لغادرت أنا أيضا. وهي وحيدة تماما. هناك رومي. كما ترون ما زالت تركض بعيدا جدا جدا عن جينو. لكن ماذا لو كانت التي بالبحيرة هي وحش البحر اليدوي أيضا؟ يجب أن نتبع رومي الآن. أعتقد أنه حزين. نعم بالطبع، لقد رأيتم جميعا ما حدث لجينو وميرا. كادوا يتقبلان، وجينو جاء خصيصا إلينا وأعطانا صندوقا لننقذ ميرا، ولهذا غادرت ميرا حزينة جدا ووحيدة. نواصل الطيران، نتبع رومي الآن، لابد أنها هنا، وها هي ذي. يا إلهي، لكنها بالضبط عند البحيرة. ترونها وكأنها تريد صيد شيء من الماء. هل تصطاد وحش البحر اليدوي؟ أعتقد ذلك، هي تريد تحريض وحش البحر اليدوي ضد جينو. لا، رومي ووحش البحر اليدوي يتآمران، وهذا موجود في كل مكان لتدمير ميرا وجينو. بالطبع، لأن رومي غاضب جدا وغضبان، وإذا غضب رومي فلن ينتهي الأمر بخير. أوه لا، هناك وحش اليد البحري. ترون اليد؟ رأيتم كيف خرجت اليد ببساطة من الماء؟ ما زلت لا أصدق أن رومي ووحش البحر اليدوي يعملان معا. نحلق فوق هذه البحيرة، وحش البحر اليدوي بالتأكيد فيها. سنواصل التحليق معكم. بس وين راح رومي؟ ها هو وحش اليد البحري. أوه لا، ما أقبح هذا المنظر، مقرف جدا. كيف تكون اليد كالفيل وخرطومه؟ واليد على الرأس وتطل على الماء. علينا مواصلة الطيران، لا أصدق هذا الاكتشاف. فلنتصل برومي ونسألها ماذا تفعل. تعالوا نرجع للخريطة. اتصلوا برومي الآن،
نأمل أن ترد على الهاتف. يجب أن نخبرها حتما أننا رأينا وحش البحر اليدوي. مرحبا رومي، لقد رأينا وحش البحر اليدوي لكننا فقدناه. هل تعرفين أين ذهب؟ وأين ذهبت أنت؟ أنا في طريقي إلى الجزيرة المهجورة، بالضبط إلى حيث يتجه وحش اليد البحري الآن. إذا قلت أنك رأيته وحتى رأيتني فلا بد أن شيئا ما يحدث هناك لا نفهمه بعد. حلقوا بطائرتكم المسيرة إلى هناك أيضا. امسحوا الساحل والأقواس الصخرية والضباب الكثيف فوق الماء. بجانب الجزيرة هناك بحيرة. إن كان الوحش يتواجد هناك حقا فقد تظهر الدرون حركات لا أراها من هنا. انتبهوا بشكل خاص لحافة البحيرة. هناك حسب التقارير القديمة يفترض أن يكون الأكثر نشاطا، وتفحصوا كل حركة أمواج غير عادية مهما بدت صغيرة. أشعر بالفعل كيف يتغير البحر. الأمواج تضرب بعنف أكثر وكأن شيئا يدور تحت السطح. سأذهب أبعد، أقرب إلى الساحل، أقرب إلى ما يكون هناك في الأسفل. هل هناك 3 وحوش بحر اليد بالداخل؟ ظننت أنه يوجد وحش بحر يد واحد. لابد أن رومي على لوح التزلج. أتعرف عليها من شعرها؟ هذه رومي، هي تبحث بالطبع أيضا عن وحوش اليد البحرية. ترون إنها رومي حقا، هي تقف على لوح التزلج. نانسيستا في اسمي وتبحث عن وحش البحيرة، لكن أليس هذا خطيرا أن تكون وحدك تماما على هذه البحيرة الكبيرة بلوح التزلج؟ لقد سمعتم رومي على الهاتف، إنها تريد بشدة أن تهزم وحش البحر، لكن أتمنى أن ننجح في ذلك معا أيضا. لذلك ضعوا إعجابا لي جميعا الآن. نبحث عن وحش اليد البحري ونأمل أن نجده أيضا، لكن البحيرة كبيرة جدا. ويفك لوح تزلج آخر بالأسفل. هل تراه؟ نعم أرى، وهناك 2 آخران، لكن هذا ليس رومي. هل هناك 3 وحوش بحر اليد بالداخل؟ ظننت أنه يوجد وحش بحر يد واحد فقط، لكن الآن هناك 3 وحوش بحر يد. أنا خائف، لا أعرف. لنكمل الطيران. رومي هناك في الأسفل، أليس كذلك؟ بلى، لابد أنها رومي. ترون يا أصدقاء، لابد أن رومي على لوح التزلج. أتعرف عليها من شعرها؟ هذه رومي، هي تبحث بالطبع أيضا عن وحوش اليد البحرية. ترون إنها رومي حقا، هي تقف على لوح التزلج. نانسيستا في اسمي وتبحث عن وحش البحيرة، لكن أليس هذا خطيرا أن تكون وحدك تماما على هذه البحيرة الكبيرة بلوح التزلج؟ لقد سمعتم رومي على الهاتف، إنها تريد بشدة أن تهزم وحش البحر، لكن أتمنى أن ننجح في ذلك معا أيضا. لذلك ضعوا إعجابا لي جميعا الآن. نبحث عن وحش اليد البحري ونأمل أن نجده أيضا، لكن البحيرة كبيرة جدا. ويفك لوح تزلج آخر بالأسفل. هل تراه؟ نعم أرى، وهناك 2 آخران، لكن هذا ليس رومي. يترب أكثر رئيس الزير. هنا يتساءل من تيكونس. قريب بشدة أن أعرف من هذا. دعنا نرى من هو حقا على هذا القارب. حسنا، إنهما مجرد سائحين يهربان، إنهما خائفان. انظر، إنها تذهب اتجاه واحد فقط. أنت تراها، إنهم يهربون، يركضون، يسبحون بعيدا ويجدفون بسرعة فائقة، يريدون بلوغ الشاطئ. يريدون مغادرة البحيرة، طبعا خائفون من وحش اليد البحر. كنت أخاف أيضا لو كان هناك وحش يد بحري عملاق في البحيرة، لكن أين هو وحش اليد البحري؟ هناك. أنتم ترون يا جماعة، هذا وحش اليد البحيري. يمكنكم رؤية اليد وهذا الجسم اللزج الذي يشبه الدودة. إذا نحن بالتأكيد في البحيرة الصحيحة، لكن السؤال هو أين ذهبت رومي بلوح للتزلج؟ لا أعرف. على أي حال وحش اليد البحري غاص، إنه تحت سطح الماء. لكننا نبحث عن رومي، كانت للتو على البحيرة الكبيرة بلوح التزلج واختفت. ماذا لو حدث شيء لرومي؟ ماذا لو ابتلع وحش البحيرة رومي؟ لا أريد سماع ذلك على الإطلاق، وأنت تعلم أن رومي قوية جدا، إنها لا تخاف من هذا الوحش. ضعوا إعجابا لرومي. أنتم تعرفون، أنتم تستطيعون، لكن أين ذهب الوحش حقا الآن؟ لا يمكن أن يكون قد اختفى هكذا ببساطة. انظروا لأسفل، مركب الشراعي. يمكنكم رؤية الشراع الأحمر. باللون الأحمر؟ لماذا الشراع أحمر؟ سأقترب أكثر. لعلها رومي، لعلها غيرت قاربها. هذا ممكن بالطبع. مع الرياح قارب شراعك هذا أسرع بكثير. هذه ليست رومي، هؤلاء أيضا أناس يحاولون النجاة. طبعا انظر أين يذهب، يريد اليابسة، فالوحش هناك. يجب أن نطير إلى الخلف. نطير الآن بالاتجاه المعاكس بالضبط حيث غادر الشراعي. نأمل أن نجد هناك أخيرا وحش يد البحر، والآن تعرفون لماذا هذا وحش اليد البحرية. قلت للتو، ها هو وحش اليد البحرية. هل هذا مقرف؟ لكن لا يمكننا فعل الكثير. انظروا كم هو كبير.
أولا اليد فقط، ثم هذا الجسد كله، هذه الدودة كلها. أظن طوله 50 مترا، لا أعرف. لا يمكننا بطائرتنا المسيرة بأي حال الطيران تحت الماء. هذه طائرة مسيرة برية مائية، لذلك يجب علينا الآن أن نواصل الطيران ونحذر رومي بأننا رأينا الوحش هناك بالضبط في البحيرة. الآن تفهمون لماذا هذه جزيرة مهجورة. البحيرة كلها محاطة بالجبال سرية بالطبع، ولهذا انسحب وحش اليد البحري إلى هنا. هناك يعيش. فقدنا وحش اليد البحري، لنبحث على الخريطة أين قد يكون لنرى. للأسف خسرنا وحش اليد البحر، لكن لا يزال لدينا مكانان آخران، السفينة الغارقة وصندوق الكنز السري. لكن لا يمكننا الطيران إلى الأخير إلا عند 10,000 إعجاب، لذا اتركوا إعجابا الآن جميعا حتى نصل إلى 10,000 إعجاب، وسنطير الآن فورا بطائرتنا المسيرة إلى السفينة الغارقة. أنا عند المنار في منتصف البحيرة. يمكننا الآن فقط أن نأمل أن تكون رومي هناك ووحش اليد البحري. هل تلاحظون شيئا؟ الماء أخضر سام بالكامل. هذا ليس مؤشرا جيدا، بل هو علامة على أن وحش البحيرة موجود هنا الآن بالذات. لنحلق فوق البحيرة معكم ونبحث عن وحش اليد البحري. البحيرة خضراء. ليه هو ده؟ هو وحش اليد البحري. ليه؟ حقا؟ ماذا يفعل؟ لا أعرف. يختفي مجددا. أصدقائي، ترون بأنفسكم وحش البحر يفعل ما يشاء. مع أن البحيرة خضراء مثل البطيخ، يغوص وحش اليد البحري ببساطة. أين رومي؟ ما أعرف أين رومي، لكني لاحظت أن وحش اليد البحري بدأ يخاف منا ببطء. صحيح، أنت محق، إنه يهرب في كل مرة من بحيرة كبيرة إلى بحيرة صغيرة، والآن إلى أصغر بحيرة، وفي كل مرة نرى فيها وحش اليد البحري يغوص، ويغوص أسرع بكثير. ما قلنا في المرة الماضية دمرت سفينة كاملة، الآن نراها وقد اختفت. هذا بفضلكم، لأنكم أعطيتم إعجابات كثيرة، وبهذا تساعدون رومي أيضا. والخبر الجيد هو أننا معكم ومع رومي لدينا فرصة لهزيمة وحش البحر الشرير هذا. انظر هنا على اليسار، هل ترى هذا العشب؟ عشب البحر. ماذا لو كانت يد مختبئة هنا؟ ليس اليد فقط، الوحش كله قد يختبئ تحت العشب. فلنطير الآن معكم أقرب إلى هذا العشب ونفتش بالكامل. لكن احذر، يجب أن تتأكد ألا تدخل طائرتنا المسيرة هناك. سأحرص حقا، فهذه طائرتنا المسيرة الوحيدة. إذا تحطمت فلن يكون لدينا طائرة مسيرة بديلة. إن لمست الطائرة المسيرة الماء انتهى كل شيء، ولن نستطيع مساعدة رومي، وعلينا مساعدتها حتما. علينا أن ننجح معا هنا في الخارج. علينا هزيمة وحش اليد البحري الشرير هذا. انظروا، لكنني لا أرى شيئا. هل ترون شيئا؟ ها هي اليد، ها هي اليد، ترونها؟ اليد تبرز من العشب من الماء. لقد كنت على حق، وحش اليد البحري يختبئ تحت العشب، لكنه غاص مجددا. ماذا سنفعل باليد الآن؟ الماء أصبح أصفر ببطء، إنه يتغير لونه أكثر فأكثر. أو ربما وحش البحر ينتظر مهاجمتنا، لذلك أفضل التحليق عاليا بطائرتنا المسيرة بدلا من الانخفاض كثيرا. حسنا يسعد ذلك الآن، ونلقي نظرة على البحيرة بأكملها ونرى اليد في البحيرة. ما أعرف أين ذهبت، أنا أيضا لا أعرف. هل ترون وحش اليد البحري؟ لكن ما ألاحظه هذه المرة هو أن رومي ليست عند البحيرة على الإطلاق. لقد التقينا برومي عند كل بحيرة. لم نجد رومي عند البحيرة فقط. معك حق تماما، سأطير إلى آخر البحيرة، ربما يختبئ رومي على اليابسة. أو أن وحش البحيرة كان فخا، لكننا نقترب بالدرون من النهر. انظروا، يا مقعد وحيد على ضفة البحيرة. سايسيبوز، هذا يدعو للجلوس عليه. ترون الآن لون البحيرة أيضا. هذا عند 7 سمنفع. البحيرة خضراء سمة حقا، بس هناك يسكن وحش البحيرة اليدوي. لقد أطلق وحش البحيرة اليدوي مواد كيميائية حقا، لكن هل تظن أن هناك أحدا في هذا الخليج عند هذا الشاطئ؟ ربما على الجانب الآخر، ربما نطير إلى الجانب الآخر من البحيرة. هذه فكرة جيدة جدا، دعنا نطير بحذر بالدرون إلى الجانب الآخر. لا تغلقوا، شاهدوا الفيديو كاملا من فضلكم، وأعيدوا تشغيله، شاهدوه 4 أو 5 مرات. لأن الآن من المهم جدا أن ننقذ رومي، لأننا لم نرى رومي حتى الآن. أين ذهبت؟ هي رومي وهي تقاتل في التسليم، لكنها تخسر. لماذا تخسر الآن؟ إنها تخسر أمام وحوش بحرية بأياد، وكنت أظن دائما أن رومي هي الأقوى في العالم. ترون يا أصدقاء، طائرتنا تسقط. لا، هذا مستحيل. رومي، سننقذك. يجب أن نذهب لرومي وننقذها فورا.